بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الشريعة الإسلامية جاءت بتكثير المصالح ودرء المفاسد، وما من خير إلا وجاءت الشريعة به، وما من شر إلا وجاءت الشريعة بالحث على تركه والبعد عنه. فجاءت الأحاديث الشريفة والآيات القرآنية بالحث على هذا الأمر، مؤكدة ورافعة لشأن الالتزام بجماعة المسلمين والبعد عن كل ما يفرق وحدتهم وصفهم. يقول الله جل وعلا: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وجاء عن رسولنا صلى الله عليه وسلم الأمر بلزوم جماعة المسلمين، فقال: عليكم بالجماعة فإن يد الله على الجماعة. أخرجه الترمذي. وروى ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا أيها الناس عليكم بالطاعة والجماعة فإنها حبل الله الذي أمر به، وإنما تكرهون في الجماعة والطاعة هو خير مما تحبون في الفرقة. أخرجه الطبراني والحاكم. وقال سبحانه: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. وقال سبحانه كذلك في آية أخرى: يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. قال ابن عباس رضي الله عنه شارحا ومفسرا هذه الآية: تبيض وجوه أهل السنة والائتلاف وتسود وجوه أهل البدعة والاختلاف. فالواجب علينا أيها الإخوة أن نجتمع على الحق، وأن نلزمه، وأن نتواصى به، وأن نتعاون على تحقيق الجماعة على طاعة الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وأن نحذر أسباب الفرقة والاختلاف. لذلك يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. وعن أبي بكرة رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: السلطان ظل الله في الأرض، فمن أكرمه أكرمه الله، ومن أهانه أهانه الله. حديث حسن. يقول الفضيل بن عياض رحمه الله: لو كان لي دعوة مستجابة ما جعلتها إلا في السلطان. فأمرنا أن ندعو لهم بالصلاح، ولم نؤمر أن ندعو عليهم وإن جاروا وإن ظلموا، لأن جورهم وظلمهم على أنفسهم، أما صلاحهم فبهم يصلح المسلمين وتتوحد كلمتهم. وقد أشار أيضا العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى يقول: فالله الله في فهم منهج السلف في التعامل مع السلطان، وألا يتخذ من أخطاء السلطان سبيلا لإثارة الناس وإلى تنفير القلوب عن ولاة الأمر، فهذا عين المفسدة وأحد الأسس التي تحصل بها الفتنة بين الناس. ويقول أيضا رحمه الله كذلك شيخنا عليه رحمة الله محمد بن عثيمين: ثم إن الأولى، بل إن لم أقل الواجب، أن ندعو لولاة الأمور سرا وعلنا، وأن ندعو لهم بالتوفيق والصلاح، لأنهم ولاة أمورنا أعطيناهم البيعة، فلا بد أن نسأل الله لهم الصلاح حتى يصلح الله بهم. ورحم الله سهل بن عبد الله التستري حينما قال: لا يزال الناس بخير ما عظموا السلطان، فإن عظموا
السلطان والعلماء أصلح الله دنياهم وأخراهم، وإن استخفوا بهذين الأمرين أفسد الله دنياهم وأخراهم. بل أنه نهى الشارع عن سب السلطان وزجره لمن وقع في ذلك. يقول أنس رضي الله عنه، أنس بن مالك رضي الله عنه: نهانا كبراؤنا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا لا تسبوا أمراءكم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس السمع والطاعة فيما تحبون، فإذا كرهتم أمرا كرهتموه، ولكن السمع والطاعة فيما أحببتم وكرهتم. فالسامع المطيع لا سبيل عليه، والسامع العاصي لا حجة له. لهذا لما كانت بلادنا حرسها الله موطن الأفئدة والمسلمين، تعرض لها الفساد وجعلوها مقصدا لشرهم، فلقد كانت منذ أوائل نشأتها سائرة ثابتة على نهج السلف، وبعيدة كل البعد عن التكفير والابتداع. هذا نهج النبي صلى الله عليه وسلم، وأوامر ما قاله الله سبحانه وتعالى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم علينا الأمن والإيمان، وأن يحفظ علينا ولاة أمرنا، وأن يسددهم، وأن يصلح بهم الأمة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.